السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا مزيانين والاحوال ديالكم طيبه. هذا الفيديو عملته تحت طلب واحد المشجعه ديالي وكنحماق على هاد الكيكه. كنوجه لها تحيه كبيره لبنت عمي سكينه. هاد الكيكه اللي عم بارطاجي معكم كتجي روعه ومزيونه بزاف. اللي كياكلها عندي كيطلب مني المقادير ديالها، كتجي راقيه والمذاق يا سلام. باش ما نطولش عليكم نبداو الفيديو ديالنا باش تكتشفوا معايا المقادير والطريقه ديال التحضير. على بركه الله نبداو في المقادير الكيكه ديالنا اليوم. انا عبرت بالكاس ديال دانون اللي احتاجت كاس ديال دانون ديال الزيت، كاس ديال دانون ديال السكر، العبار كامل عبرتو بكاس ديال دانون ديال الفاني، خميره فئه 20 غرام، جوج ديال البيضات فاني، وغنحتاج الطحين جوج ديال الكؤوس حتى هو نعبرو بيا كاس ديال دانون. بالنسبه للكريمه ديالنا غنحتاجو فيها 300 ملل ديال الحليب، جوج المعالق ديال السكر معلقه كبارين، جوج المعالق ديال مايزينا اي نشا، غنحتاجو بيضه واحده. نبداو في الكيكه ديالنا. غنعملوا واحد رشيشه ديال الملح ضروري باش كتعتدلنا المذاق. غنزيد جوج ديال البيضات، غنزيد عليهم ساشيه ديال الفاني، وغنزيد عليهم السكر. غنخلطهم مزيان حتى يندمجوا لي مع بعضياتهم. غنزيد الزيت، صافي سالينا من الخلاط الكهربائي. غنزيد دانون ديال الفاني وندمجو العناصر مع بعضياتهم. غنزيد الطحين، غنبدا كأس الاول، خميره ديال الحلوى فئه 20 غرام اولا جوج ديال الخمارات فئه ديال 8 غرام. غنزيد الكأس الثاني ولكن مع خواشي كامل، سنشوف بعض المرات كيكون الطحين كيشعل. غنشوف عيني ميزاني. نخلطو العناصر مع بعضياتها.
صافي كما لاحظتوا معايا جوج كيسان ديال دانون ماشي مكمل، الكاس الثاني ما كملتوش كامل، بقى لي واحد شويه، واحد معلقه كبيره. بالنسبه للخليط ديالي انا جبت واحد الصينيه العبار ديالها هو 22 على 28. انا هاد الخليط هذا غنقسمو على جوج، يعني غنطيب التطيبه الاوليه وغنطيب التطيبه الثانيه. اللي كان عنده صينيه كبيره يمكن له يطيب صينيه واحده وديك الساعات يقسمها على جوج، ولكن انا غنقسم هذا الخليط غنقسمو على جوج. هانتوما كما كتلاحظوا معايا قسمت الخليط ديالي على جوج. الصينيه ديال الفرن ضروري خصني نعمل لها بابي دو كويزين باش ما تلصقليش هاد الكيكه، كتجي حتى كيجي السمك ديالها نقيق. وغنخويها في المول ديالي. انا قلت لكم يمكن لكم تعدلوها في صينيه كبيره مره واحده وتقسموا، ديك الساعه تطيب وديك الساعه تقسموها على جوج. صافي وعاد تفرغوا، حاولوا تعوقوها مزيان. هذيك كديرنا من بعد ما عوضتها كندخلوها قبل ما ندخلوها الفران كيكون سخون مزيان. كتدخلوها على درجه الحراره 170، كتشعلوها عين من التحت وكتخليوه فوق مطفي حتى كتبدا تحمر من الجناب، وكتشعلوا عليها من الفوق دغيا كتوجد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه كتكون واجده. بالنسبه للفرن الغازي كتسخنوه حتى هو من قبل، كتحنيو كتطفيو من الفوق وكتحنيو من التحت، العافيه كتكون مهيله. انا ندخل الفرن ونرجع معكم. هذه هي الكيكه ديالنا من بعد ما خرجناها من الفرن. دابا غنجيب واحد بابي واحد اخر، دابا قصينا نقلبوها عليه صافي ونحيدو ديك بابي. صافي نعدلوها على المنديل، ما تغطيوهاش حتى تبرد واحد شويه، عاد ديك الساعه تبداو تغطيوها غطيوها. دابا انا غنمشي نوجد اخرى ونرجع معكم. هادو هما الكيكات ديالنا من بعد ما خرجناهم من الفران. دابا غنخليهم على جنب وندوز نوجد الكريمه. ضروري حتى كتوجدوا الكيكه ديالكم عاد كتوجدوا الكريمه. بالنسبه للكريمه ديالنا كنجيب واحد الكاسويله كنهرسوا فيها البيضه، كنزيدوا عليها السكر، 2 معالق السكر، كنخلطوهم مزيان. حتى كيندمجوا لي مع بعضياتهم. صافي كنزيدوا واحد شويه
صافي كنزيد مايزينا 2 معالق. صافي كنحركو مزيان. كنزيدو مايزينا محدو الحليب بارد باش ما تقواناش. صافي كنشعلو عليها على نار هادئه حتى كتخسر معاك. كنبقاو نخلطو فيها والنار كتكون هادئه. ما نغفلوش عليها، نبقاو نخلطو فيها باش ما تلصقناش ديك المايزينا. هلا انا غنكمل التحرك ونرجع معكم. صافي هانتوما كما كتشوفوا معايا هي وجدت معانا. صافي نطفي عليها البوطه ونمشيو دغيا ونخويوها على الخليط ما حتى باقا خفيفه. صافي كنجيبو ديك الكيكه ديالنا كنرجعوها في الطاوه اللي كنا درنا بها وعنده نخويو الخليط على النص ديالها. حيت عندنا كيكه 2 طبقات ونبداو نعوضوها بسرعه على السطح. الخليط اللي دخلنا صافي. دابا ندخلوها للثلاجه على بعيد من تبردنا الكريمه ديالنا، وديك الساعات نرجع معكم نوريكم كيفاش غنزينها وكيفاش غنقطعها. ها هي من بعد ما خرجنا الكيكه ديالنا من النبيره صافي بردت لنا، شبرت الكريمه في راسها. دابا غنشبر واحد الشوكولات اللي كان عندكم وغنحكو في الحكاكه الصغيره. غنبقى نحك تزيين كل واحد اللي بغا اللي عندكم موجود هو تبعتوه كيف اختيار. صافي كنبقى نحك.
دابا غندوز معكم باش نقطع، نقول لكم كيفاش كنقطعها. صافي ندوزو للتقطيع. اول حاجه كتحيدوا ديك القنوطه، تحيدوهم متدعوش هاد القنوطه، ما تخافوش ناكلوه. صافي ديك الساعات كنشبوه على حسب القياس. ها كنقطعو واحد الشريط، كنقطعو على شكل معين، نحيدو هذا وصافي غنبداو نقطعوها معينات. الصمغ بهاد الطريقه هذه تنساليوها كامله. هانتوما ها كيفاش كتجي معنا، كتجي مزيونه، التقطيع ديالها كيجي راقي. هذه هي الكيكه ديالنا كما كتشوفوا معايا، كتجي راقيه وبحجم عائلي وعيب 2 بيضات بكريمه روعه. المذاق ديالها كيجي كيحمق، كتعجب الكبير والصغير، وعاد حمق لكم وجهكم حدا عائلتكم وكذلك الضيوف ديالكم. صدقوني جربوها وما عاد ندموش ان شاء الله. ونقول لكم بالصحه والراحه، فيديو قادم ان شاء الله مع شويه جداد واقتصادي كما تعودتوا معايا. وما تنسونيش بالدعوات ديالكم.